هلا والله بأحمد شحادة. شو هاي سكرت الثاني كله؟ شو صار بال live يا عمي؟ بديش اشوفكم، حلوا عني. يي ليش هيك صار؟ كيفو مش عم شوفو ولا عم بعرف كيف هي ظروفه، وينو لك يسلم لي. رمضان كريم حبيبي، merci thank you، علينا وعليك يا رب. رمضان كريم. احلى شي الواحد. مين مخرمش صدرك؟ انا صار عندي حساسية ولا ضلني اعمل كشتو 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 كشتو. ليش هيك صار عتمة؟ تعملوا لي report. صايمة؟ ايه صايمة، شو بك عم تضحك؟ ايه صايمة. وينو يسلم لي عينو. ناس الغرام اللي بيني وبينه. حتموتوا انتو. في عالم بتموت مني، بتموت بحب جاكر، انا غرامي جاكر، روح قلبي بس جاكر، روح قلبي. ايه شو بكن صايمة؟ شو عم كذب عليكن؟ وينو يسلم لي عينو. رمضان كريم. يخرب بيت جمال. قول ترى أحبك، ترى أنا كمان أحبك. فرجيني. no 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 no. الجنة ده شو؟ انجي بس. ايوه ايوه. ليش صوتك رايح؟ قعد ما باكل بوزة. لك لك خلص تقولوا لي رمضان يا رح اموت رح اموت يا ورجينا شوي. شو ورجيك بزي؟ غير في live ما طلعت فيه وما بين كل بزي. في واحد بيقول لي انت الشرموطة، قلت له حبيبي الشرموطة هالايام بدها شهادة، شو فكر شرموطة؟ اللي بعد في بنت ومنا شريفة، انه كلنا شرفة يعني. احلى تحية. ايه اعملوا تحيات هون. شو هون عندي؟ شو فتحت لكم؟ شو يعني؟ ولا يلا bye. ضحكنا شوي، تسلينا، سليتوني، كتر خيركم. فرجينا وفرجينا فاتحة جمعية خيرية، لأنه أحلى شي. تعالوا أضحككم. مرة وحدة، مرة كبيرة يعني ختيارة، قلت لها طنط كتير عبالي هيك خلص يعني ارجع مثل قبل ويعني هيك يعني ما عادش البس هيك، عم بخبره قصص يعني صير عاقلة وهيك. قالت لي طنط، هي ما بتعرفني انه انا يعني جحوري وهيك، قالت لي عندك مصاري؟ انا قلت شو بدها تقول لي هاي؟ قلت لها يعني عادي وضع قد، اسمعوا منيح. والله كل يوم بدي اطلع live جاكركم، والله بحب النار انا، ما بحب الموز واللوز والتفاح، بحب النار انا. لك يلا روحوا. بتعرفوا شو؟ انا اصلا لا عيب عيب، ما بدي احكي هالكلمة، عيب. وعينه يسلم لي عينه ناس الغرام اللي بيني وبينه ترارارارا. موجوعة baby. هاي يلا bye.